السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا بينا النهاردة بشوية دقيق وملح ومية بس هنعمل وصفة ليها ذكريات حلوة قوي معانا كلنا عشناها. تعالوا النهاردة نعمل المسرودة، والمسرودة دي من الحاجات اللي بترجعنا كده لزمان والأيام زمان، الأيام الجميلة اللي كان بيبقى فيها خير وبركة. تعالوا بقى النهاردة نعملها مع بعض بطريقة حلوة جدا، وازاي تطلع معاكي مفرفرة كده وطعمها حلو قوي. وعايزه اقول لكم من الحاجات فعلا اللي الواحد بيحبها جدا. يلا بينا نعملها كده مع بعض، بس في البدايه نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. ولو لسه مشتركتوش في القناه ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ونضغط اعجاب. اول حاجه كده بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا جبت حوالي كيلو ونص كده من الدقيق، طبعا يعني كيلو ونص حلو، معقول. يعني لو انت عايزه كميه اكبر بقى ممكن تستخدمي 2 كيلو. وحطيت عليهم معلقه من الملح ورشه صغيره جدا من الخميره. هي اصلا في ناس بتعملها من غير خميره، بس الخميره بتفرق ان هي بتخليها هشه كده مش بتبقى مكتومه. ونحط عليها ميه عاديه من الحنفيه ونعجنها بقى لحد ما تبقى يابسه شويه، ما تبقاش طريه. اهم حاجه العجينه معانا تبقى يابسه ناشفه شويه. وبعد بقى ما اتعجنت معايا كده، تعالوا بقى نبتدي ان احنا نرش دقيق كده في اي صينيه، وهنبتدي ان احنا نعملها لكور صغيره كده، يعني اصغر من البيضه، تكون كوره صغيره كده اصغر من البيضه. اهم حاجه بس ان احنا في الوصفه دي بنرش دقيق، وبنستخدم برضو يعني شويه دقيق كده عشان ما تبقاش يعني ما تمسكش معانا وتلزق. بس طبعا كل ما هتعجنوها كويس وفي نفس الوقت تعجنوها تكون يابسه، ما تقلقوش هتطلع معاكم مظبوطه جدا. هبتدي ان انا بقى اكورها بالشكل ده زي ما قلت لكم، اصغر من البيضه كده، بتبقى كور صغيره ما تبقاش كبيره بالشكل ده. وبعد كده بقى نبتدي ان احنا نحطها نرصها كده في صينية ونسيبها بقى ترتفع بالشكل ده اهو. شايفين بقى اعمل بقى الكمية كلها وبعدين هنسيبها، شايفين هي كور صغيرة جدا. هنغطيها بقى كده ونسيبها بس ترتفع 5 دقايق كده ولا حاجة، ونبتدي نشتغل بيها على طول. على فكرة انا مسبتهاش ترتفع في اول مرة. بعد كده بقى بنجيب المكنة دي بقى اللي هي بتاعة المكرونة. بنبتدي ان احنا نجيبها بقى ونعملها على تاني درجة. يعني هي بتبقى درجات، انا هستخدم في اول مرة انا هعملها على مرتين. اول مرة هعملها على درجتين او 3 درجات على حسب طبعا نوع المكنة، بس ما تزودوش عن كده. ومعايا جنبي بقى طبق من الدقيق، وهجيب بقى كل كوره كده وبلها في الدقيق وابتدي ان انا افردها بالشكل ده. هي اتفردت اهوت، وهنبتدي برضو ان احنا نبلها تاني بالدقيق ونحطها بقى على جنب كده لحد ما نعمل كميه. يعني بقسم الكميه دي على مرتين، بعملها على مرتين. تمام بالشكل ده. هقول لكم دلوقتي ازاي. هنبتدي بقى ان احنا زي ما قلت لكم بس نرش دقيق مكانها كده عشان طبعا ما تلزقش معايا. ونبتدي ان احنا نحط بقى اللي احنا فردناه اول مره ده. كده اتفردت اول مره. وبعد كده تعالوا بقى نعمل طبعا يعني اللي عايز يعمل وصفه زي دي اهم حاجه ما يبقاش معاه اطفال بس مبدئيا كده يعني، لان طبعا هيطلعوا عينيكوا، يعني عايزين يعملوا بالمكنه وعايزين يساعدوك وحاجات غريبه كده. المهم يعني ربنا يخليهم. بعد كده بقى هنزود المكنة شوية، يعني نخليها 5 كده على 5. وابتدي بقى افردها. بصوا بقى بدأت تتفرد معايا ازاي، شايفين هي كده بقت مظبوطة جدا مش رقيقة قوي. ونيجي بقى على مفرش كده او على اي حاجة، ونبتدي ان احنا نفرد عليها العجين بتاعنا بعد ما عملناه تاني مرة برضو بالمكنة. بس كده بنفردها بقى ونحطها في مكان يكون فيه تهوية، او يكون فيه كمان زمان بقى كانوا بيعملوها فين بقى، كانوا بيعملوها فوق السطوح. يطلعوا فوق السطوح كده في الشمس وكانوا يعملوها، كانت بتبقى اجواء حلوة قوي. كنا يعني من اسعد لحظات حياتنا لما كنا نعمل الحاجات دي. المهم كنا بقى ايه، بنرجع بقى نقلبها كده شمال ويمين. بس طبعا لما كانت بتبقى في الشمس ما كانتش بتاخد وقت زي ما بتبقى في الشقة طبعا. فانا في الشقة بس مشغلة المروحة وسايباها تتهوى، لان المسرودة دي بتبقى عايزة تنشف مش زي المخروطة. المخروطة بتعملوها وهي طرية شوية، انما المسرودة لازم بتنشف شوية عشان ما تعجنش معانا. ابتدي ان انا اقلبها على الجنب التاني، وفي المرحلة دي وهي بتنشف انا بقى حطيت مية على النار في حلة البخار دي بتاعة المبروم او المسرودة. وابتدي ان انا احط فيها ميه ومعاها بس معلقه من الملح واسيبها تغلي. طبعا انا كده بقى هديت النار بقى، وكده المسروده كانت عندي نشفت، ابتدت ان هي تنشف. ببتدي بس ان انا اجيب الاول كده يعني في ناس بتحب بتحطها على طول في المصفى دي، بس انا بحب ان انا احط كده شاشه او اي حاجه كده قطن تكون نظيفه يعني. وابتدي ان انا احطها في الصينيه بتاعتي عشان طبعا البخار ده هي تتشربه وما تخليش المسروده بتاعتي تعجن. شايفين بقى هي بدأت تنشف معايا، بس مش النشفان اللي هو تبقى حطب، لا.
هي ناشفة شوية لدرجة ان انا بايدي كده، بصوا بمجرد بعملها بايدي كده بتتفرفت معايا كده. بقيت كده بقى ناخدها بقى، وفي عندي المنخل ده بتاع المسرودة. ده بنجيبه بقى من اي حد بتاع فخار وبتاع الادوات اللي هي بتاعة الخبز دي، هتلاقوها عندهم يعني، في اللي هو بيبقى فيه منخل الدقيق والحاجات دي. قولي له بس عايزة منخل المسرودة. وده بقى بنجيبه ونبتدي ان احنا نعمل بيه العجينة بتاعتي او المسرودة بتاعتي. شايفين بقى بدأت تتكسر ازاي بالشكل ده. نعمل بقى الكمية بتاعتي كلها. اهم حاجة ان احنا بقى ناخد ايه جزء جزء كده، ما نحطش بقى كله على بعض عشان طبعا ما يرجعش يطرى تاني. شايفين بقى ما شاء الله الكمية كلها طلعت معايا مفرفرة وجميلة اهو. بس في المرحلة دي بقى لازم بنجيب اي منخل كده بتاع دقيق او اي مصفى او حاجة، وبنحاول ان احنا ننزل الدقيق الزيادة او القطع اللي هي بتبقى صغيرة الزيادة دي، نتخلص منها بقى. وبعد كده نبتدي نحط بقى في المصفى بتاعتي بالشكل ده، نحط كده بقى ونغطي بالقماشة كده ونسيبها بقى على النار بتتساب. دي أول مرحلة في التسوية. هنسيبها بقى على النار قد ايه؟ يعني حوالي ساعة كده، طبعا على حسب الكمية. انت لو عاملة كمية أكتر نعمل يعني نسيبها أكتر من كده. عايزة أقول لكم بقى إن من وقت للتاني طبعا بتكون القماشة كبيرة شوية، ونبتدي إن احنا نقلب كده بالشكل ده. ما تقلبوش بمعلقة خالص في الأول عشان ما تعجنش معاكم. بنقلب كده، بنمسك بس طرف طرف القماشة، ونبتدي إن احنا نحركها كده شمال ويمين، او ان احنا نقلبها على الجنب التاني عشان تاخد البخار كله من كل الجوانب وتستوي زي بعض. بعد كده بقى، بعد ما استوت معايا وبدأ لونها ان هو يتغير، هناخدها بقى كده ونحطها في حاجة. اهم حاجة الحاجة دي طبعا تكون استانلس، ما تكونش بلاستيك. الحاجات دي مهمة جدا لان البلاستيك طبعا لما بيتعرض للحرارة ما بيبقاش حلو. في حاجة يعني تكون ألمونيوم، استانلس، اي حاجة بقى. المهم بنفضيها وهي سخنة بقى. هقول لكم على بقى كام خطوة لازم تعملوها، امشوا عليها عشان تطلعوا شوية مسرودة خطيرة بجد. اول حاجة بقى بعد ما عملتها كده وابتديت ان انا وهي لسه سخنة كده، طبعا نازلة معايا ما شاء الله مفرفرة جدا. بصوا يعني لو عملت بالمعلقة كده هتلاقوها مفرفرة خالص، مش معجنة ولا ماسكة في بعضها ولا اي حاجة خالص. ليه؟ لان انا سبتها تنشف شوية، نشفت كويس. فده اللي بيخليها طالعة معايا مفرفرة كده. طبعا لو لقيته جزء كده ولا حاجه مش مفرفر بقى عادي، ممكن بالمعلقه كده او بايدينا نعمله. وهي سخنه بقى بحب انزل بقى بشويه من الزيت كده، حوالي كده ربع كوبايه من الزيت، وبعدين معلقه برضو كبيره من السمنه. الخطوات دي مهمه جدا لان دي بقى بتطلع نتيجتها حلوه قوي. هنحط بقى الزيت والسمنه كده، معلقه سمنه، ونقلبهم بقى وهي سخنه كده. دي برضو بتخليها ما تعجنش معاكوا خالص. نقلب بقى كل الكلام ده كله مع بعض ونقلبها كويس جدا، ونشرب بقى السمنه والزيت، ونغلف كل قطعه كده بالزيت والسمنه دي. وهي طبعا زي ما قلت لكم لسه سخنه. بعد ما قلبتها بقى كويس جدا، شايفين بقى ابتدت ان هي في قطع اهوت معايا، ببتدي ان انا اعملها كده افرفرها كويس. بتتفرفر معايا بمنتهى السهوله. وبعد كده بقى بعد ما عملتها وخلصتها كده وكده متأكدة ان مفيش حاجة بقى ماسكة في بعضها خالص، هبتدي بقى ان انا في المرحلة دي اجيب بقى عندي الحليب بتاعي. احنا لسه هنسويها تسوية تانية، دي اول مرحلة. تاني مرحلة جبت بقى كوباية ونص من الحليب كده، حوالي كوباية ونص، بس طبعا مش بضيفها على بعض. اول حاجه بندوق بس المسروده بتاعتي، لو لقيتوها حادقه تمام حلوه يعني مظبوطه حلوه، ما تحطوش بقى ملح على على الحليب. بس لو لقيتوها لسه عادبه شويه هنحط ملح على الحليب بتاعنا. ونبتدي ان احنا نقلب بقى. هتحسوا ان هو بدأ ان هو يعني تحسوا ان الحليب زياده شويه، بس لا ما تقلقوش خالص، مش زياده. زي ما قلت لكم بس ضيفوا بالتدريج، نبتدي ان احنا نضيف ونقلب. اهم حاجه بقى في المرحله دي ان احنا نقلب كويس قوي. نفضل نقلب نقلب لحد ما الدقيق، لحد ما المسروده بتاعتي تتشرب الحليب خالص، ما يبقاش في حليب ظاهر خالص، تبقى باين ان هي طريه بس في نفس الوقت ما فيهاش حليب. فبايدينا بقى وببتدي ان انا كده ايه شايفين، افرد واقلب كده من فوق لتحت كله بالطريقه دي عشان ما تعجنش معايا. وكده طبعا عمرها ما تعجن. بصوا كده مش محتاجه اي سوائل خالص بالطريقه دي اهو. بصوا طبعا كمية السوائل دي بترجع ان احنا سيبناها قد ايه تنشف، لان في ناس ممكن تسيبها تنشف قوي فهتحتاج ان هي تضيف حليب اكتر. فانتوا بقى بتضيفوا الحليب كده، تبداوا بكوبايه ونص كده وتضيفوهم واحده واحده. لو حسيتوا ان هي لسه محتاجه شويه حليب هنضيف حليب تاني. وبعد كده نتاكد برضو ان الميه في ميه تكفي التبويخه التانية. وبعد كده نحط بقى المصفى ونحط القماشه بتاعتنا
زي ما هي، ونرجع بقى نحط بقية اللي بنحط بقى المسرودة تاني، نرجعها تاني على النار، وهتاخد برضو حوالي ساعة كده تاني على النار لحد ما تتبوخ مرة كمان. وبرضو زي ما قلتلكم في كل مرة هنحطها يعني كل شوية كده، كل ربع ساعة ببتدي ان انا بالقماشة كده واقلبها، اقلبها شمال ويمين كده وفرفرها، عشان طبعا البخار يطلع على الجزء اللي فوق، لان الجزء اللي تحت طبعا هيبقى واخد تسوية غير الجزء اللي فوق، فعشان كده كل فترة لازم نقعد نقلبها شمال ويمين كده. اهو بصوا بقى، ببتدي ان انا اخد طرف القماشه بس كده، وابتدي ان انا اقلب كده، هتتقلب معايا بمنتهى السهوله. بس كده؟ لا مش بس كده، هي بقى كده الوصفه دي طبعا مش محتاجه بقى جنبها الا شويه لحمه. في ناس بقى كنا زمان بقى بنعمل ايه، كان اللحمه دي كنا بنحطها في الحله بتاعه المسروده من تحت، يعني الحله الترمايه دي بدل الميه كانت بتبقى شوربه، فتخيلوا بقى طعم المسروده فوق بيبقى عامل ازاي. المهم بناخد بقى شوية منها على قد الأكل بتاعنا، ونبتدي إن احنا نحط عليها بقى السمنة والقشطة، أي حاجة بقى عندك عايزة تحطيها بقى بتحطيها، وبتخلي بقى طعمها حلو جدا. كان في ناس بقى زمان كنا بنحط القشطة اللي هي وش اللبن دي، بس طبعا السمنه اللي عندي بلدي، فانا اكتفيت بيها طبعا. بصوا ما شاء الله بقى فرفره جدا، وطعمها بقى حلو قوي زي ما قلت لكم. مش ناقصها الا بس شويه حته لحمه كده وشويه شوربه، ولا يا سلام بقى لو في بط بقى، البط والوز والحاجات دي، كنا بنعمل الحاجات دي مع البط والوز والحاجات دي، فكانت بتبقى طعمها حلو قوي، خصوصا بقى في المواسم والاعياد والحاجات الجميله دي، كانت ايام بقى. يلا بس كده وخلصت بقى وصفه النهارده. يا رب تكون خفيفه كده عليكم ويكون الفيديو عجبكم. متنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس، عشان طبعا احنا بنتعب جدا في الفيديوهات دي. كل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.